Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Donc on reprend la résolution de la fiche TD numéro 2 de module structure 1. Donc on s'est arrêté l'autre fois à l'exercice numéro 3. Dans l'exercice numéro 3, on veut représenter le nombre suivant en décimal, sachant que les codes sont codés sur 8 bits. L'exercice là, il est consacré pour la représentation binaire, d'accord, des nombres avec le signe, d'accord. On va étudier le binaire signé, le complément A1 et le complément A2. Donc, je vais entamer directement. Bismillah. Donc, exercice numéro 3, d'accord. Bien sûr, comme vous avez vu en cours, donc les nombres avec le signe, عندنا trois représentations différentes اللي نجمو نريبريزونطوهم. عندكم الاولى le binaire signé, d'accord, عندكم le complément A1 et le complément A2. Donc le binaire signé, ندو exemple. Par exemple, عندي moins 52 par exemple, moins 52. Donc, soit en binaire signé complément A ou le complément A2, il faut toujours, قبل ما نخدم لازم réserver un espace mémoire. معناتها لازم réserver le nombre de bits اللي غادي نخدم بهم. قال مثلا sur 8 bits كما هنا في التمرين قال لك sur 8 bits هاي sur 8 bits. Peut-être قادر كان يقول لك انا sur 10 bits 10 تاع لي بيت ولا sur 4 bits ولا sur 2 bits ولا sur 15 bits. المهم لازم معناتها قبل ما تخدم لازم تريزيرفي un nombre de bits بريسي ومنه تقلع وتبدا تخدم. هذا هو البرانسيب. Donc بغيت انا représenter 52 sur 8 bits, d'accord, 52 sur 8 bits. D'accord. Donc حنا باش نريبريزونتي un nombre avec le signe تدي la valeur absolue تاعه. معناتها la valeur absolue تاع 52 moins 52 هي 52. 52 en décimal هي 1 0 1, d'accord, pardon, 11, donc 1 1 0 1 0 0, voilà, 0 0 en binaire, d'accord. Donc le principe هنا انك قال لك مثلا الاولى عندنا 8 تاع لي بيت، donc 8 بيت، لو بيت الاول اغوش معناتها هادو 8 مثلا، donc 1 2 3 4 5 6 7 8، 1 2 3 4 5 6 7 8. donc هذا لو بيت اللي جا كاع التالي اللي جاي هنايا تعطيه لو سين، دونك تعطيه 0 الا كان بوزيتيف وتعطيه ال1 الا كان نيجاتيف، والسبعه اللي يبقوا واللي يبقى من لي بيت، دونك 7 ولا 10 ولا ساديبون، المهم اللي يبقوا معناتها كي تقلع واحد اللي يبقاو لك هنا تريبريزونتي فيهم لو نومبر اللي راه عندك. دونك موان 52 شنو يساوي؟ الموان ندير 1 هاهي لا باسكو علاه نيجاتيف قال لك تحط 1، بعدا يبقوا لي 7 نحط فيهم هذا لو نومبر بينير هذا اللي لقيته كيما هنا عندكم 1 2 3 4 5 6، دوك تيليق لك 7 معناتها يليق لك واحد، يليق لك ان بيت لازم تزيده باش يولوا لك 7 تاع لي بيت. حنا قلت لكم كي تبغوا تزيد 0 مع القدام، معناتها كي تزيد 0 او ديبي دان نومبر كالكونك ما يتبدلش القيمه تاعه. سي بور سا انا نزيد هنايا ان بتي 0 كوم سا باش يولوا لي 7، 1 2 3 4 5 6 7. دونك هذاك لو نومبر اللي كتبته انت تحصلت عليه تعاود تكتبه اكزاكتومون هنا. دونك الريبريزونطاسيون تاع موان 52 هي 1 0 هذا 1 1 0 1 0 0. ندير هكا بي اس معناتها بينير سيني. كون نبغي ندير لوبيراسيون انفيرس، ال1 تولي لي موان، داكور، بعدا لو ريست ندير لا فورمول بولينوم، عادي. دونك هنا ندير هكا 0 1 2 3 4 5 6. بيان سور هذا ما ندخلش في الحساب باسكو هذا تاع لو سين ماشي تاع العدد. ايوا تحسب عادي 0 فوا 2 لا بيسونس 0، 1 فوا 2 لا بيسونس 1، 1 فوا 2 لا بيسونس 2، 0 فوا 2 لا بيسونس 3 اكسيتيرا حتى تلقى موان 52. دونك هذا يعطيك 52 وهذا يعطيك الناقص هايله في الديسيمال. دونك هنا لوبيراسيون من بينير سيني للديسيمال ولا من الديسيمال للبينير سيني، هذه هي لوبيراسيون اللي نديرها. نروح maintenant للكومبليمون A. شنو يساوي اون كومبليمون A1؟ لو كومبليمون A1 شنو يقول لك لازم تفوت على البينير سيني باسكو الكومبليمون A1 عنده ريلاسيون ديريكت مع البينير سيني. شنو معناتها؟ معناتها انت باش تجبد الكومبليمون A تاع عدد معين لازم لك تخرج البينير سيني تاعه. والقاعده شنو تقول باللي
البينار الكومبليمون ا اش يساوي بدلاله البينار سيني. يقول لك البيت تاع لو سين يقعد كيما راه، معناتها الا كان 0 يقعد 0، الا كان ا يقعد 1. مثلا كيما هنا ا يولي لك ا، يقعد لك هنا ا، معناتها البيت الاول البيت الاول تاع الكومبليمون ا هو نفسه البيت الاول تاع البينار سيني. ها ولا هاد الان يقعد هو نفسه. و اونسويت يقول لك لي بيت اللي يكونوا مور السين، معناتها مور البيت تاع لو سين يتانفيرسيو ان بار ان الا كان نيجاتيف، ويقعدوا كيما راهم الا كان بوزيتيف. اش معناتها؟ معناتها هنايا 1 معناتها نيجاتيف، دوك هنا اش غادي ندير؟ غادي كل البيت من هادو نانفيرسيه ونحطه هنايا. كيما هنا الزيرو تولي لي 1، الان تولي 0، الان تولي 0، 0 تولي 1، الان تولي 0، 0 تولي لي 1، و0 تولي لي 1. رانا هنا بهاد الحالة تحصلنا على الكومبليمون ا 1 تاع الموا 52. داكوغ فوالا. مي كون كان عندي هنا مثلا، كون كان عندي هنا بوزيتيف مثلا بلس 52، دونك الا كون كان عندكم هنا بلس 52 معناتها هنايا في البيت الاول ما غاش تكون 1 تكون 0. دونك في هذه الحاله كون كان هنا 0، الزيرو توجور يقعد 0، معناتها 0 هنا 0 هنا، ولكن لي بيت اللي يجوا هنا ما يتغيروش. علاه؟ باسكو إلي بوزيتيف، معناتها الزيرو تقعد 0، الان يقعد 1، الان يقعد 1، الزيرو يقعد 0، الان يقعد 1، 0 يقعد 0، والزيرو يقعد 0. معناتها نفس لي بيت اللي يكونوا هنا هما نفسهم يتعاودوا يولوا هنا، معناتها ما يطرأ عليه اي تغيير. وين تنديروا التغيير؟ seulement si le nombre il est négatif, ça veut dire le premier bit il est A1. Donc كانت هذه بالنسبة للكومبليمون A1. الكومبليمون A2 maintenant. الكومبليمون A2 الكومبليمون A2 عنده ريلاسيون ديريكت مع الكومبليمون A1. معناتها باش نحسب انا الكومبليمون A2 لازم نخرج الاولى البينار سيني، من بعدها نخرج الكومبليمون A1، ومن الكومبليمون A1 نخرج الكومبليمون A2. والكومبليمون A2 شي يقول؟ يقول لك هو الكومبليمون A1 زائد 1. معناتها تقبض الكومبليمون A1 وتزيد له 1، النتيجه اللي تحصل عليها هي الكومبليمون A2. دوك انت مثلا هنا دير بلس 1 ايا وتبدا تحسب. دوك 1 بلس 1 يعطيك 0 وروتوني 1، 1 بلس 1 يعطيك 0 وروتوني 1، 1 بلس 0 يعطيك 1، بعدها 1 بلس فيد. دوك هادو كاع يقعدوا كيما راهم 1 0 0 1 والان. وهنا تاني هاد لوكا، هاد الحاله وين نديرها تاني سالمون الا كان لو بيت تاع لو سين داكوغ يكون نيجاتيف، معناتها تانفيرسي لي بيت وتزيد لهم 1 من يكون نيجاتيف. كون ما يكونش نيجاتيف معناتها يكون بوزيتيف، الكومبليمون A1 البينار سيني هو نفسه الكومبليمون A1، والكومبليمون A1 هو نفسه الكومبليمون A2. معناتها ما يطرا اي تغيير، معناتها 0 0 0 وهادو يقعدوا كاع كيما راهم. بصح هادي وينتا من يكون بوزيتيف، بصح كي يكون نيجاتيف هاش ندير. دوك نشوفوا لوبيراسيون انفيرس. سيبوزون انا عندي الكومبليمون A2 داكور، دوك سيبوزو كان عندي الكومبليمون A2 عطاوه لي كيما هاك وقالوا لي جبد لي الكومبليمون A وجبد لي البينار سيني. انا اول حاجه نشوف البيت تاع لو سين، نروح كاع على لاغوش ونشوف هذا البيت تاع لو سين. الا لقيته 1 معناتها العدد راه نيجاتيف، الا كان العدد نيجاتيف ندير لوبيراسيون انفيرس، معناتها نقبض هذا، دوك ندير كيما هاك نقبض هذا ونقص له 1 داكوغ. باسكو علاه من الكومبليمون A1 زدت 1 باش حصلت على الكومبليمون A2، باش نتحصل على الكومبليمون A لوجيكمون لازم نقص 1. دوك هنا ديروا ناقص 1 تجبدوا العدد في الكومبليمون A1. دوك هنا ندير 1، دوك 0 ما نجمش، دوك مباري ندير هنا 10، مباري ندير هنا 1، ومباري ندير هنا 0 ونبدا نقص. هي 10 موان 1 تعطيني 1. هيا لا ال1 موان فيد يعطيني ال1، وال0 موان فيد يعطيني 0، الان موان فيد يعطيني 1، 0 موان فيد يعطيني 1، اي سي دو سويت حتى هادو كاع يقعدوا كيما راهم، باسكو كاين الفيد هنا ما عنديش اشكال. دوك نديرهم كيما راهم نحطهم هنا. بهذه الطريقه نقصت 1 تحصلت على الكومبليمون A1. من بعد نيجاتيف البيت تاع لو سين يقعد كيما راه في البينار سيني، يا با بروبليم. من بعد نبدا نانفيرسي، الان ردها 0، الزيرو ردها 1، الزيرو ردها 1، الان ردها 0، اي انسي دو سويت حتى نتحصل على البينار سيني. من بعد بغيت انا قالوا لي الديسيمال مثلا، شندير عادي نقبض الان نديرها ناقص باسكو نيجاتيف، من بعد نقبض لو ريست وندير له الفورمي بولينوم ونحسب نتلقى القيمه المطلقه تاع هذاك العدد، نكتبها لا فالور ابسولي، نكتب القيمه ندير بين قوسين ونحط هنايا الديسيمال. فوالا دوك كانت هذه بالنسبه كومون افيكتوي لي كونفيرسيون من الكومبليمون A1 للكومبليمون A2 للبينار سيني.
بيان سور كاين بعض الحالات، كاين دي كا وين ما نجمش نبريزونتي العدد، داكوغ، ما نجمش نبريزونتي العدد. مثلا كون عطاوني مثلا 234 مثلا 234 234 اون ديسيمال، اون ديسيمال تعطيني 1 0 10 10 معناتها هذه اون بينير، اون بينير بيور. بيان سور هذه انا ما جبتهاش، ضبط 234 ديفيزي سور 2 ديفيزي سور 2 تحصلت على هذا العدد. فوالا. دوك شنو راكم تلاحظوا هنا؟ راكم تلاحظوا باللي اصلا العدد تاعي غير القيمه المطلقه تاعه عطاتني 1 2 3 4 5 6 7 8 8 تاع لي بيت، 8 تاع لي بيت. دوك مادام 8 تاع لي بيت هما فرضوا علينا، قال لك بلي غير 8 تاع لي بيت، بصح 8 تاع لي بيت نقلعوا منهم واحد تاع لوسين، معناتها غادي كي تقلع واحد تاع لوسين يبقوا لك غير 7. دوك 7 ما تنجمش بريزونتي 7 القيمه المطلقه، وهنا القيمه المطلقه لا فالور ابسولي عطاتني 8 بيت. دونك جو بو با ريبريزونتي هاد لو نومبر اون يوتيليزون 8 بيت، معناتها لازم لي 9 بيت ولا اكثر، معناتها 9 بيت ولا اكثر باش نبريزونتي هاد العدد. دوك دي من طيحوا في ديكا كيما هكا قال هنايا erreur parce que le nombre de bits réservé, d'accord, il est inférieur à le nombre de bits, d'accord, de bits nécessaires, d'accord. معناتها العدد تاع لو بيت اللي نيسيسيتي هذا العدد il est supérieur على لو نومبر دو بيت اللي ريزيرفيتوه لنا، معناتها نتوما عطيتوني قليل، مكان مخصص قليل على هذا العدد، معناتها ما نجمش نبريزونتي. فوالا. دونك هذه هي لا ميثود اللي غادي ديروا بها لي كونفيرسيون هنايا. دونك كيما هنا قال لك représenter les nombres suivants en décimale sachant que les codes sont sur 8 bits. دونك نتوما هنا شادير عطاوك هنا بينير سيني مثلا في هذا الاكزرسيس، معليش نعطيكم غير ليزيرسيس تاعها باسكو صاني عطيتكم هنا ديجا لا سوليسيون كيفاش غادي ديروها. مثلا نقبضوا لو بروميي، نحسب هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 دونك سي بون ما عنديش اشكال. نقبض لو ديرني بيت لقيته 1 معناتها العدد تاعي راه بالنيجاتيف، ما عادش نديرو لهذا الحل تاعها رابيدمون. عطاونا 1 0 دونك 1 1 0 1 0 هيا فازي. هذا عطاوه لي في البينير سيني، داكوغ شيء يساوي. دونك هذا الان معناتها ندير هكا معناتها ناقص، ومن بعد نقبض هنا 0 1 2 3 4 5 داكوغ. الزيرو ما نعداش، دونك ندير 1 fois 2 la puissance 0 plus 0 fois 1 la puissance 2 etc. دونك نحسبوها رابيدمون. Donc هذا غادي يعطيكم moins 53 en décimale، d'accord، يعطيكم moins 53 en décimale. par exemple شوفوا هنا لو دوزيام غادي نشوفوا هذا الزوج راه في الكومبليمون ادو، ونشوفوا شنو يعطيني. كيما الزوج عطاونا 1 داكور، دونك 1 1 3 تاع لي 1 بعدا 0 10 10 0 10 10 فوالا. هذا راه في الكومبليمون A2 داكور. ايا دروك شندير؟ عطاوني كومبليمون A2، نعاود ناكد لكم كومبليمون A2 ما نجمش نروح ديريكتومون للديسيمال، لا لازم الاولى نفوت على الكومبليمون A1، الكومبليمون A1 نعاود نفوت على البينير سيني، من البينير سيني عاد باش نجبد لو نومبر. ايا فازي. دونك كومبليمون A2 تبعوا معايا. الاولى نشوف لو بيت دو سين لقيته نيجاتيف معناتها غادي ندير ناقص واحد. الا لقيته نيجاتيف ندير هذه العمليه اللي قلت لكم عليها هنا ناقص واحد باش نولي الكومبليمون A1. هيا فازي نديرو موان 1. دوك انا نديرو ناقص واحد ونشوف شنو نلقى. دوك انا نلقى دونك 0 موان 1 ما نجمش، دونك نباريها نردها 10 نباريها نردها 0 ونخدم. دونك 10 موان 1 تعطيني 1، 0 موان فيد يعطيني 0. دونك منا ابارتي من ماتنو هادو كاع يقعدو كيما راه. دونك هنا تولي لي هنا 0 هنا 1 هنا 0 هنا 1 وهنا 1 وهنا 1 فوالا. دونك هذا الكومبليمون A1. الكومبليمون A1 باش نتحصل على الكومبليمون A1 ابارتي دو كومبليمون A2 ندير موان 1 وموان 1 ونحسب اون بينير، نحسبو اون بينير. بعد هذه تساوي تساوي اون بينير سيني. اون بينير سيني شنو قلت لكم كي تلقوه نيجاتيف ثاني نفيريفي بلي راني نخدم غير بالنيجاتيف. دونك شندير نانفيرسي لي بيت. دونك هذا الان الاول ما نانفيرسيش، حرجوا روحكم حرجوا تانفيرسوا هذا الاول دائما يقعد باسكو الاول تاع لو سين ما يتبدلش، اللي يتبدلوا الاعداد اللي يجوا من بعد لو سين. دونك الان يقعد كيما راه، من بعد يبداو هنا يتبدلوا. دونك هنا تولي لي 0 هنا تولي لي 0 هذه تولي 1 هذه تولي 0 هذه تولي 1 هذه تولي 1 وهذه تولي 0 وراني تحصلت على البينير سيني. دونك هذا الشيء يساوي
يساوي الان تولي لي ناقص. من بعد هنا ندير هكا 0 1 2 3 4. دوك هادو زيروات ما نحسبهمش باسكو زيرويات. دوك هنا تحسب غادي تلقى نورمالمون تلقاو 22. نورمالمون تلقاو موان 22. داكور. نورمالمون تلقاو موان 22. موان 22 en décimal. Voilà, donc كانت هذه هي la méthode pour la conversion entre binaire signé, complément à 1, complément à 2. Donc نعاود نأكد لكم binaire signé, complément à 1, complément à 2 ce sont des représentations binaires parce que l'autre fois قلت لكم بلي البينار كاين بزاف تاع الانواع، بزاف تاع الانواع. من بين الانواع قرينا الجراي، الاكس 2 3 والبينار بيور والبي سي دي. D'accord, donc pour les utiliser dans quelques cas de la conception des machines. Pour le moment راكم تشوفوا بلي عندكم ثاني قريتوا حاجه جديده، بينار جديد اللي هو بينار سيني كومبليمون ا كومبليمون 2. هادو علاه قريناهم باش نديروا لا ريبريزونطاسيون دي نومبر افيك لو سين، معناتها الاعداد اللي بالاشاره اللي يكونوا ناقص والزائد، معناتها الاعداد النيجاتيف والبوزيتيف. Toujours avec le complément à complément à 2. Donc هنا غادي نشوفوا comment effectuer les opérations arithmétiques. Donc هنايا قال لك الاولى تحسبهم لي en complément à 1 و en complément à 2. Donc غادي نشوفوكم خاطش على هادو الكومبليمون à complément à 2 باسكو كاين واحد لي زاستيس من نكونوا نبغوا نديروا الاريثميتيك. دونك شوفوا معايا هنايا عطاوني موان 87 en décimal plus 13 en décimal. D'accord. Donc حنا باش نديروا لوبيراسيون هنايا باسكو واش قال لك effectuer les opérations suivantes en complément à 1 puis en complément à 2 sur 8 bits. معناتها هنايا لازم ال 87 هذه و 13 لازم يكونوا en complément à 1 باش نحسبهم. معناتها ما نحسبش هكا ومن بعد نحول، لا سي فو. الطريقه الصحيحه اني نحول ال 87 الموان 87 باردون للكومبليمون à 1 و بليس 13 للكومبليمون à 1 وندير لوبيراسيون. دونك نبداو بالموان 87. Donc en décimal, chaque année, en complément à 1. Donc le 87, radé comme 1, d'accord, 0, 1, 0, d'accord, 1 0 0 0. بيان سور انا هادي من جبتها الاولى قبضت الناقص لقيته نيجاتيف معناتها في البينار سيني، معناتها ديجا فت مع البينار سيني الاولى بيان سور بينار سيني نكتبها لكم معليش. دونك تعطيكم 1 وال 87 في البينار داكوغ. في البينار نورمالمون حاسبينها من قبل دونك دون لي زيكزارسيس بريسيدون. دونك نعاودو نفيريفيو رابيدمون. هايلا 87 هايلا 87 في البينار تاعها بيغ. ها هو شوفوا مليح. Donc 1, 0, 1, 0, 1, 1, 1, d'accord. أنا اش درت l'inversement, d'accord. inversيت لي بيت, d'accord. تحصلت على هذا. donc j'ai inversé لي بيت تحصلت على هذا. voilà donc il y a 1, 0, 1, d'accord. 0, 1, 1, 1, d'accord. هذه في البينار سيني. فوالا دونك شندير هنا باش نروح الكومبليمون ان نقبض بينار سيني ونانفيرسي لها لي بيت باسكو الي نيجاتيف. كون ما كاش نيجاتيف ما نديرهاش هاد العمليه. الان تولي لي 0 الان تولي 0 اي انسي دو سويت حتى لتاع. فوالا دونك هذه بالنسبه للموان 87. درك بليس 13 في الديسيمال اش تعطيني. دونك هنايا زائد دونك هنا تولي لي 0 باسكو الي بوزيتيف داكور. انسويت نخرج سور 8 بيت لا فالور ابسولي تاع 13 اللي هي 13. دونك 13 هي نورمالمون 1 1 0 1. donc 1 1 0 1. donc 1 2 3 4 5 6 7 باش تولي لي داكور باش تولي لي سور 8 بيت. فوالا دونك هذا لو بيت تاع لو سين وهادو لو بيت تاع لا فالور ابسولي. هذا لو بيت تاع لو سين هادو لي بيت تاع لا فالور ابسولي. بيان سور موان 87 بلس 13 راهي كاينه اون اديسيون بيناتهم. دوك ندير لاديسيون عادي. بيان سور حنا قبل ما نكملو لازم بيان سور كومبليمون ا 1 والريزلتا بيان سور غادي يخرج لكم كومبليمون ا. معناتها انت كي غادي دير عمليه وين تكون الحد الاول في الكومبليمون الحد الزوج في الكومبليمون هذا
لوجيكمون الريزولتا غادي تكون في نفس الكومبليمون، معناتها في نفس لا باز اللي هي كومبليمون ا. دونك ندير لاديسيون، هيا 0 بلس 1 يعطيك 1، 0 بلس 0 يعطيك 0، 0 بلس 1 يعطيك 1، 1 بلس 1 يعطيك 0 والروتوني 1، 1 بلس 0 بلس 0 يعطيك 1، 1 بلس 0 يعطيك 1، 0 بلس 0 يعطيك 0، وال 1 بلس 0 يعطيك 1. فوالا دونك هذا هو الريزلت تاعي اللي تحصلت عليه تاع العدد لاديسيون. بيان سيغ انا كنا ندير 87 موان 13 لازم يعطيني موان، دونك موان هنا تعطينا 4 وهنا تعطينا 6، لازم نلقاو موان 74. معناتها انت اش غادي دير باش تحقق باش نفيريفي لو كالكول تاعي اسكو راه جيست ولا لا، اش ندير نحول هذا للديسيمال ونشوف لا اسكو يعطيني موان 74. دونك نحولو رابيدمون معليش. دونك هنا نحولها للبينار سيني، دونك البينار سيني شوفوا مليح. دونك هنا تبقى لكم الان، هنا ندير لانفيرسمون تاع لي بيت باسكو الي نيجاتيف. دونك شنو نعطي هنا، تولي لي هنا 1، تولي لي هنا 0، تولي لي هنا 0، تولي لي هنا 1 بعد 0 بعد 1 بعد 0. فوالا دونك هنا تولي لي موان، دونك هنا تولي لي 0 1 2 3 4 5 6. فوالا دونك نطيح لنا 2 والويت 10 10. Donc 8, 16, 32, 64. Donc 64 و 10 نيشان 74 74 في الديسيمال. دونك الحساب تاعي راه جيست، دونك الكالكول تاعنا راه جيست. فوالا دونك هادي بور فيريفيي داكور لو كالكول. دونك نتوما كي تحسبوا تكملوا، هادي ماشي داخله في لو طرافاي اللي دومونديناه، لا هادي سي ان طرافاي سوبليمونتير معناتها زياده باش انا نفيريفي اسكو الحساب تاعي راه جيست ولا لا. وفي فري انا كي حسبت هنا لقيت 74، معناتها لازم النتيجه تعبر لك على 74. بيان سير راكم تروماركو اللي عبرت لي على 74. دونك حنا غادي نشوفوا ان اوتر اكزومبل باش نشوفوا بعض الحالات الخاصه، معناتها كاين واحد لي كا دي كا اكسيبسيونيل نلقوهم في لو كا تاع الكومبليمون ا. مثلا ندو ليكزومبل زوج، عطاوني موان 100 موان 125. داكور هذا عطاونا موان 100 في الاوكتال، موان 125 في الاوكتال. بيان سور حنا ملاحظه صغيره برك انتبهوا مليح، حنا سوا اوكتال ولا اكزاديسيمال هي هاد نورمالمون هاد ليكريتور الي فورس، معناتها جامي تلقى اوكتال ولا اكزاديسيمال بالموان، ما كانش الموان مخصص للديسيمال وللبينار، وما تلقوش موان في البينار، ما تلقوش تلقوا باللي بيت، معناتها ميم البينار ما تلقوش الناقص. دوك الناقص مخصصه سلمون للديسيمال صح، للديسيمال. ما حليش حنا عطيناكم هكا باش باش ناكسيليرو لو طرافاي، معناتها اوليو باش هنا تقعد دير لا ديفيزيون سيغ دو وتطولوا في الخدمه، عطيناكم هكا واجدين اوكتال باش ديروا الريغروبمون تاع لي بيت، ميم ثاني باش تتعلموا تخدموا رابيدمون. هنايا عطيناكم بالاوكتال وبالاكزاديسيمال وحطينا لو سين، معناتها تعمدنا ليغور علاه غير باش ناكسيليرو الحساب. معناتها هنايا في هذه الحالات ما تلقوش جامي تلقوا اوكتال ولا اكزاديسيمال بالناقص، داكور جامي تلقوا اوكتال ولا اكزاديسيمال بالموان. سي بور سا حنا معليش تعمدنا ليغور غير بور اكسيليري لو طرافاي. دونك ندو هاد ليكزومبل، عطاوني موان 100. فوالا دونك موان 100 هي في الاوكتال بيان سور. دونك حنا لو سين باردون، دونك لو سين يعطيني 1 داكور، بعد هادي سيغ 3 بيت، هادي سيغ 3 بيت، هادي سيغ 3 بيت. دونك هادي سيغ 3 بيت تعطيكم 0 0 1. حنا هادوك لو دو زيرو نانيوريهم باسكو دي زيرو او ديبي تاع عدد ما يهمنيش. دونك هنايا تولي لنا، دونك تولي لنا 1. من بعد هنايا 0، دونك تولي لي 3 0، دونك 1 2 3. وهذه سيغ 3 بيت ثاني 1 2 3. بيان سور انا غير من مع البدوه تاع العدد انيوريت هذوك لي زيرو باسكو هنا لا فالور ابسولي هي 100 0 0 1، نقلع هذوك لي دو زيرو. مي غير على العدد الاول درت له هذيك العبسه، معناتها العدد الوسطى واللي جايين من بعد ما نديرولهمش هذيك، معناتها ماشي تقول لي هنا 0 0 لا نقلعها كاع، لا 3 0 تقعد كيما راهي. كون كانت عندك هنا مثلا 3، كون كانت عندك هنا 3 هي 0 11، هذاك الزيرو تخليه باسكو راه في الوسط. حنا في الوسط ما نقلعوش، نقلعو غير مع الاول، غير في الديبي تاع عدد، في الديبي تاع عدد نجمو نقلعو الاصفار اللي جايين مع القدام، بصح ابار هذيك لا. فوالا دونك هذا سي لو بينير سيني. وباش نجبد الكومبليمون ا تاعه ندير لانفيرسمون باسكو الي نيجاتيف، داكور. دونك هنا تولي لنا 1، هنا تولي لنا 0 بعد 1 1 1 بعد هنا 1 1 1. فوالا دونك هذا الكومبليمون ا تاع 100. من بعد موان 25 داكور،
موان 25 ثاني بنفس الطريقة ربطوها في الأوكتال. البينير سيني تاعه هو 1. دونك 2 دوك هنا 1 2 3 4 5 سي بون هنا عندي 7. دوك هنايا 5 هي 1 0 1 داكور. و 2 هي 1 0 داكور. دونك بينير سيني. دونك انا عندي 1 2 3 4 5 يليق لي 2 بيت. دونك ندير 2 زوج تاع الاصفار باش نكمل 7 تاوعي ونتحصل على 8 تاع لي بيت او توتال. دونك هذا بينير سيني. والكومبليمون A1 والكومبليمون A1 هو 1. دونك هنا انفيرسو يولي لي 1 1. هنا تولي لي 0 هنا تولي لي 1 هنا تولي لي 0 هنا تولي لي 1 هنا تولي لي 0. هذا الكومبليمون A1. دونك باش ندير لو كالكول اريثميتيك ندير هذا زائد هذا. دونك هنا تولي لنا 1 0 1 1 1 زائد 1 هنا تولي لنا 1 1 0 1 0 1 0. فوالا دروك ندير بيان سور راهم في الكومبليمون ما ننسوش. دونك نبدا ندير في الحساب تاعي. دونك 1 بلس 1 باردون بلس 0 يعطيك 1. 1 بلس 1 يعطيك 0 والروتوني 1. 1 بلس 1 يعطيك 0 والروتوني 1. 3 تاع لي 1 يعطيني 1 والروتوني 1. 2 تاع لي 1 يعطيني 1 والروتوني 1. 3 تاع لي 1 يعطيني 1 والروتوني 1. الان والان يعطيني 0 والروتوني 1. الان مع الان مع الان يعطيني 1 افيك ان غاست 1. انتبهوا مليح في هذه الحاله شا صرالي خرج لنا 1 زياده فوق الحساب كاع فوق الحساب. معناتها نورمالمون هذا راه خارج على. دوك تخيلوا بلي انت عندك 8 تاع الاماكن. ها 1 2 3 حتى هنا 8 وانت خرج لك 1 الاريثميتيك في البناء الكومبليمون 1 تقول لك كي يخرج لك 1 مع التالي كاع دير له تعاود تزيده للريزولطا. معناتها هذا اللي جاك هنايا ما غاديش يضيع لي. لا باش ما يضيعليش شندير نعاود نزيده للريزولطا. دوك هذا نجيبه هنايا ندير هنا هكا بلس 1 نزيده للريزولطا. شنو نتحصل؟ دونك 1 بلس 1 يعطيني 0 وروتوني 1 وال 1 بلس 0 يعطيني 1. دوك هنايا كاع يروحوا باسكو هنا الفيد. دوك هنا 0 1 1 1 0 وال 1. فوالا دونك هذا راه اون كومبليمون ا 1. حنا باش نفيريفيو واش نديرو غادي نديرو الحساب نشوفوا اسكو موان 100 موان 25 تعطيني موان 125. لازم نلقى موان 125 معناتها هذا لازم يعطيكم موان 125. دوك باش نتحقق اش ندير نقبض هذا الكومبليمون ا نرده بينير سيني شي يولي لي. دوك الان يقعد 1 ما يتبدلش وهادو يتانفيرساو. دوك تولي لي هنايا 1 0 0 0 باسكو هنا تبدلوا بعد هنا 1 0 1 0 هذا بينير سيني. دوك نشوفوا اسكو هذا يعطيني موان. دوك ندير ريغروبون بر 3 بيت. دوك ها مالا 3 ها مالا 3 داكوغ وها مالا 3. فوالا دونك معليش هنا كانت كاينه اون بتيت ايرور انتبهوا مليح باسكو هنا 1 بلس 0 يعطيك 1. 1 بلس 1 يعطيك 0 والروتوني 1. 1 بلس 1 يعطيك 0 والروتوني 1. 1 وال 1 وال 1 يعطيك 1 والروتوني 1. بصح شوفوا هنايا 1 بلس 1 يعطيني 0 داكوغ 0 والروتوني 1 وحنا كنا دايرين 1 من قبل. معليش ريكتيفو معنا هاد لا بتيت ايرور ونكمل. هنايا راهم كاع جوست. دونك هنا سي بور سا العدد تاعي كومبليمون ا يخرج لي هذا. دونك هذا باش نحوله لبينير سيني نبدل انفيرسي باسكو الي نيجاتيف. باش عرفت انا بلي راه نيجاتيف لو بروميير بيت لقيته ا معناتها راه نيجاتيف. دوك هنا اش ندير انفيرسي لي زوتر بيت. دوك هذا 0 يولي لي 1 هذا ال1 يولي لي 0 هذا 0 يولي لي 1 هذا ال1 يولي 0 هذا ال0 يولي 1 وال1 يولي 0 وال0 يولي 1. من بعد انا نخدم بغيت نشوف في الاوكتال معناتها لازم نلقاو موان 125 في الاوكتال. وحنا نعرفوا بلي باش نبدل البينير للاوكتال نرغروبي بار 3 بيت. دونك نرغروبي 3 3 3 داكوغ. دونك هذا الان يولي لي ناقص هادو 3 يولي لي 5 هادو 3 يولي لي 2 وهذا الان الى زدت له زوج تاع 0 0 1 تولي لي 1 وها رانا تحصلنا على 125 في الاوكتال. معناتها هنايا تحققت باللي الكالكول تاعي هنا راه جيست. دوك نعاود النقطه اللي بغيت ناكد لكم عليها في هذه الحاله انك انت من تحسب في الكومبليمون ا1 حرزوا مليح في الكومبليمون ا1 كي ندير دو نومبر اون كومبليمون ا1 ونحسب نلقى الروتوني مع التالي شندير له نعاود نزيده للريزولطا داكوغ.
بيان سور كاينه حاله اخرى وين تخرج لك ان اوفر فلو. اش معناتها ان اوفر فلو؟ معناتها ان ديباسمون دو كاباسيتي، وين هذه تظهر لك كي دير ان كالكول ومع التالي تلقى زوج تاع لي بينار سينيي ويخرج لك هنايا زيرو، معناتها يخرج لك هنايا بوزيتيف. باسكو كنا قاعدين نحسبوا كي نوصل هنايا مثلا نلقى مثلا كيما هاك سيبوزو ما لقيتش هنا ان روتوني 1 بلس 1 يخرج لي هنا زيرو والروتوني 1. معناتها هنا مشيت تزيد الروتوني للريزولت، لا انت راك تلاحظ بلي حسب زوج اعداد بوزيتيف ولقيتها نيجاتيف، هنا اوتوماتيكمون بلا ما تزيد بلا ما دير كتب هنا ايرور. علاه؟ باسكو إليا ان ديباسمون دو كاباسيتي. باسكو علاه؟ لازم انت كي تحسب زوج تاع لي نومبر نيجاتيف لازم تلقى نيجاتيف، ولا حسب زوج تاع البوزيتيف لازم تلقى بوزيتيف. دونك الا حسبت زوج بوزيتيف ولقيت في الريزلتا البيت تاع لوسين ايتيغال 1 معناتها ايرور، ولا حسبت زوج تاع لي نومبر نيجاتيف ولقيت في الريزلتا بوزيتيف معناتها ايرور. معليش دوك غادي نعطيكم انا ان اكزومبل باش نفهمكم هذه ديجا. بون معليش رانا دايرينها ديجا في الكور مي غادي نعاودها لكم هنا. سيبوزون عطاونا 3 بلس 5 سور 4 بيت. جبروا معايا 3 بلس 5 سور 4 بيت. دوك 3 سور 4 بيت هي 0 تاع لوسين تاع البلس تاعها، داكور، 0 تاع البلس، داكور، تبعوا معايا مليح. دوك 0 و 3 سور 3 بيت باسكو كي 4 بيت تقلع واحد للسين يبقوا لك 3 تبريزونتي فيهم لا فالور ابسولي. دوك 3 هي 1 نزيدوا لها 0 باش تولي 3 تاع لي بيت. دوك تولي لنا 0 1. هذه تاع من؟ تاع 3 هايله كومبليمون ا 1. وعلى درت انا ديريكتومون كومبليمون ا باسكو قلت لكم اعداد بوزيتيف، فوالا باسكو إلي ان نومبر بوزيتيف حنا نعرفوا بلي ان نومبر بوزيتيف بينير سيني كومبليمون ا كومبليمون ا 2 متساوي، معناتها ما كاش اختلاف بيناتهم. دونك هذه بالنسبه لل 3. ال5 لا ميم شوز، دونك 0 باسكو إلي بوزيتيف، 5 هي 1 0 1، دونك ندير هنا 1 0 1، داكور، كومبليمون ا 1. ندير ميتنون لو كالكول، تبعوا معايا مليح. 1 بلس 1 يعطيني 0 ورتوني 1، 1 بلس 1 مع 0 يعطيني 0 ورتوني 1، ال 1 بلس 0 بلس 1 يعطيني 0 ورتوني 1، ال 1 بلس 0 بلس 0 يعطيني 1، داكور، كومبليمون ا 1. انتبهوا مليح. اش تحصلت على زوج تاع الاعداد بوزيتيف، خرج لي عدد نيجاتيف. دوك في هذه الحاله اش ندير هناك ايرور اوفر فلو على اوفر فلو باسكو سي ان ديباسمون دو كاباسيتي. معناتها هذه الحاله 4 تاع لي بيت يخرجوا لي الحساب خطا، لازم لي اكثر من 4 تاع لي بيت باش نجم نبريزونتي العدد تاعي، داكور، لازم لي اكثر من 4 تاع لي بيت باش نجم نبريزونتي 4 تاع لي بيت ما يكفوش ويخرجوا لي الحساب فوق. فوالا دوك كانت هذه حاله خاصه من يكون عندكم زوج تاع الاعداد بوزيتيف وخرج لك نيجاتيف. ندو عدد اخر بالنيجاتيف باش نزيد نعطيكم حالات اخرى تنجموا تطيحوا فيها. مثلا نعطيك موان 5 زائد موان 7 مثلا، موان 7، داكور. فوالا دوك نشوفوا هنايا اسكو هذه تخرج لنا صحيح ولا لا. شوفوا مليح الموان 5، دونك موان 5 نبدا بها. دونك انا عندي ال 1 5 سور 3 بيت هي 1 0 1، نانفيرسيهم باش نردهم كومبليمون 1 تولي 0 1 0، دونك 0 1 0. هذه بالنسبه لل 5. ال7 دونك هي 1، داكور، ال7 هي 1 1 1، نانفيرسيهم يولي لي 0 0 0، تولي لنا 0 0 0. ندير لو كالكول ونشوف 0 بلس 0 يعطيني 0، ال 1 بلس 0 داكور، 0 بلس 0 1، 1 بلس 0 يعطيني 1، 0 بلس 0 يعطيني 0، وال 1 بلس 1 يعطيني 0 والروتوني 1، داكور. انت راك تخدم بالكومبليمون ا غادي تقول لي نزيد هنا لا، علاه تزيد الريزلتا؟ شوف مليح شا راه صاري لك هنا، شا خصنا باردون شا عندنا 1 معناتها نيجاتيف والان معناتها نيجاتيف، كيف نلقى عدد بوزيتيف؟ دونك هنا مستحيل. هنا ثاني قال ايرور دونك ديباسمون كاباسيتي ولا اوفر فلو. فوالا دونك هذه هي الحالات الخاصه اللي تنجموا تطيحوا فيها في لو كا تاع لاريثميتيك اون كومبليمون ا 1، داكور، وين تنجموا تلقوا ان ديباسمون كاباسيتي بهذا الشكل. وين تعرف بلي راك في الديباسمون كاباسيتي من تكون عندك زوج تاع الاعداد نيجاتيف وانت خرج لك بوزيتيف،
ولا على زوج اعداد بوزيتيف وانت خرج لك نيجاتيف. في هذه الحاله تقول بلي عندك ان ديباسمون كاباسيتي. ابار هادو زوج حالات تخدم عادي. الحاله الوحيده اللي فيها شويه اشكال ولكن صاي نورمالمون راكم قابلينه، هو انك من يخرج لك ان روتوني كما شفنا في ليكزومبل بريسيدون. ها فوالا كي حسبنا لقينا ان 1 قبل انا ما ندير الان بلس فيريفيت لقيت بلي ما عنديش اشكال، معناتها نيجاتيف نيجاتيف عطاني نيجاتيف، دونك ما عنديش اشكال. شنو ندير؟ نقبض هذاك الفالور ونزيدها للريزولطا باش نتحصل على العدد الصحيح تاعي. فوالا دونك كانت هذه بالنسبه للكومبليمون 1. لوطر فوا ان شاء الله نكملوا مع الكومبليمون 2. دونك السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.